حل جميع أنواع lag ودمج الوهمي وارتفاع ال ping لجميع أجهزة الآيفون. تابع لنهاية لتستفيد. بنروح على الإعدادات، بنكبس على الرسومات، بنعمل إعادة تعيين الشاشة، بنعمل موافق، بنسجل خروج من الحساب، بنروح على الإصلاح، بنعمل إصلاح روتيني. راح يحذف ملفات السيزونات القديمة، يحذف بيانات اللعبة كإصلاح روتيني. بنروح على إعدادات الآيباد، بنروح على خيار عام، بنضغط على إعادة تعيين، نضغط على إعادة تعيين جميع الإعدادات، بنضغط إعادة تعيين. ما رح ينحذف أي بيانات، رح يتم حذف أي فيروس وتحسين المعالج فقط لا غير. بعد ما يفتح الآيباد بنروح على شاشة العرض والإضاءة، بنطفي هذا الخيار، بنرجع على عام، بنضغط على تحديث التطبيقات في الخلفية، بنطفي هذا الخيار، بنروح على خيار تسهيلات استخدام، بنضغط على خيار الحركة، بنطفي أول خيار، بنرجع لورا، بنضغط على خيار المس، بنضغط على الحس المسي، بنخليه سريع. بنروح على تطبيق كابكس، اسم التطبيق CPU-X، بتحمله عن Apple Store. بنفتح التطبيق، بنضغط السماح، بنروح على ثالث خيار، بنضغط على الخيار 3 مرات، بنرجع على لعبة، بنعمل كل الإعدادات اللي عملتها أنا. هيك بنكون حلينا كل مشاكل اللعبة. راح تلاحظ إنه الآيباد صار أسرع 99%. لا تنسوا لايكاتكم، مشاركاتكم، واشتراك بالقناة، ودعواتكم لأهلنا في غزة. بنشوفكم بفيديو جديد، وسلام عليكم.